صاي كرو. Coucou les fans تاع مسعوده، اش نقول لكم؟ ليلة مباركة وسمحوا لنا شديناكم تاع هذا الوقت، بصح دروك راكو عارفين الدنيا ساهره، راهي تاتى الشامية قلب اللوز اللي كانت تشري برا العيد لوليداتها، اللي كانت تحوس، اللي كانت تجمع. واليوم ليلة 27، ليلة الذكر. اليوم ساوي حنا اليوم ولد عمي قال لكم اليوم ليلة القدر والليلة البيضاء، وغدوه la nuit كي قال le jour blanche، ماشي الجمعة البيضاء. يا خويا قال لك ال solde ال solde ال solde، وراه باغي يسيق وجاب لكم les modèles. شوفوا هذه la robe، بغيتها هكا شوية عريضة شوية هكا باش انا علاه هذه كبيرة عليا، باش نبين بلي اللي زدت سمينه عليا وتجيها. انا درتها exprès، لبستها كيما هاك، ما تعرفي هذه اللي انت سمينه سمينه عليك. المحلين، المحل الاول متواجد في avenue طريق 6 en face dialyse، la clinique تاع ال dialyse. الدخله من الفوق تاع شوبو جيك ساهل، حدا خونا toujours اللي ما ننساهش كاع malgré مانيش كاع نشوفه، محمد سليك بوتي، راعي تاع مسعوده في المكياج اللي حدانا. المحل الثاني الاول اللي ما ننسوش تاع قنبيطه، ال marché تاع قنبيطه، تقولي لهم بوتيك ابراهيم ولا مسعوده حدا مول كانتيكا. خونا تحياتنا وتحياتنا كاع les fans تاع مسعوده، les fans تاع بوتيك ابراهيم، اللي تبعونا في هذا رمضان، واللي خارج الوطن داخل الوطن، نموت عليكم نبغيكم. ايا ولد عمي وري لهم السلعة جديدة وال solde معاها ورخه. قال لك هذا الحانوت كاع كيما دار راه ليكم، ال partage ال partage و abonnez في la page. هذا اللي live spécial الخدامات، هذا الخدامات. غير الحجاب. حجاب. الغوب غير الحجاب و grande taille. عندك وشيري، ها شيري على زوج، فهمتوا؟ Exprès بغيتو نعاود نلبس لكم واحدة اخرى ما كاش مشكل. ها هاكي تشوفي الشيرات سمينه عليا وتجيك ما كاش. هادي انا راني نموت على العراضات ونقول لها ما تلقى قاش سمانه تاع العراضات باش ما يضلوش مساكن يدوروا ويحوسوا. والله العظيم راهم يدعوا لي في ربي، قال لك مين نشوفك ديري كيما هكا نفرحوا لقصة الطريق باينة ديرك بوتك راهي ما ندوروا لا هاك لا هاك، نعرفوا بلي كاين بدعية قدنا، قفطان قدنا، القش قدنا، وندعوا ربي وندعوا دعاوي الخير. هيا ولد عمي هادوك يدبروا راسهم الشيرات. ها يا هذا الشيء الجولة تاع 350 ومن بعد الجولة تاعها لابسه ايميل Capture شيرات. C'est bon. Capture هيا partage، خبري جارتك حبيبتك من جهتي من جهتي بني عمك. مالك؟ خبريهم قولي لهم باش يعرفوا ويسهروا معانا. هذا الشال وانتي خرجتي عيطتي وقلعتي حشمتك وعيطتي وقوتي ولادك به وروحتي وزدتي خدمتي به. يا هذا les robes capture اللي تعجبها باش ما تضليش هنا تجي داخه تاع شراه كاين. Capture شيرات شام يقولوا المسعوده، يا هذا مسعوده عروسه، شا يقولوا لي يا هذا الشيرات شابه هذه تاني نقولها. تحياتنا ل Big Boss اللي راه سهر معانا يسلمك. تحياتنا لخواتات الشيات كاع، دعوا لهم ربي اللي كاش حاجة ينولها لها ربي، واللي باغي كاش حاجة ربي ينولها له. عندكم الشيات هذه الفيغ شابه تاني، عندكم شفتو كي شابين؟ على بالك التان تاعهم vrai تاع بصح، ماشي حامي هادو. À fleurs. شام يقولوا كريمة قالوا لك جيتي سليمة بالبلوزه. البلوزة عجبتكم البلوزة وهرانيه؟ انا درتها exprès، درت الشدة والبلوزه الوهرانيه جهة تاع الغرب، حنا عادات تقاليد تاعنا تاع ناس الغرب. هيا شيراتي هذا les robes، راكم ديروا les captures، شا قالوا على les robes؟ هاي عجبتهم لي فوقك، لي فوقي راهي عجبتهم. قالب غالب حبيباتي، كلشي يجي على مسعوده، نموت عليكم. يا هذا تاع شحال كاين من موديل زعما. ما قلناش سومه. اللي فاتوا كاع قبل 350. اللي فاتوا، هادو اللي فاتوا كاع 350. دوك ندخلوا في prix. ثلاثة تاع 100 و 50 mille، يلا خفيفة كاع. انتيا طيبتي له هذا رمضان وساويتي وتعبتي، ها يقلشك. هاي هادو يا هذا عندك، هادو قد عريضة شيراتك، تشوفوا العرض. دروك هادي ولا prix واحد اخر 390. هادي 390 mille، 390. علاه؟ راك عارف حنا السمانه toujours يزيدوا داك الميطره وزوج علينا، معليش غير يعطيك نلقو قدنا. عندكم سمانات grande taille، ما تقولوش مسعوده ما جبتيناش les robes قدنا، راكي تجيبي غير تاع الكاكيت. يا كاع les couleurs وكاع les modèles والتقلاش. شوفوا، راكم تشوفوا ولا ما كتشوفوا؟ يا هذا الشيرين ولد عمي مش عارفه كي خلانا اليوم نهري نهري وحدي، معليش. هاك هادي راكم تشوفوا الخياطة مش كل وحده ومخيطه، على بالكم الشيرات. هادي شابه، هادي ال marron، هادي وصاكها وصباطها وشالها طاح كيطيح عليك تبارك الله. ماشي غير خدامات، لا بغا قاعدة في الدار مدام، donc وحده تكوني être classe قاعدة في الدار، ماشي غير جلابه وشعر. une robe كيما هكا، راه جاي الصيف البرود، شي نساء متحجبات، عندك les manches، ديري شالك صباطك صاكك ومع وليداتك وتخرجي la crème وتخرجي normal مسطوره حجابي، ماشي مشروط، ماشي مشروط غير جلابه شوية بدلي له، فهمتوا شيرات؟ هايا ماشي مشروط غير الخدامات، ثاني انتي قاعدة في الدار وطيقي قيمة لروحك وديري الهمه لروحك، بس ما عادش يديروا الهمه يديروها لك، خي ما يعشي ثاني داير لك مول الدار شوية نوعي له. هيا ها شام يقولوا لك مسعودة، قولي لهم باللي السلعة غير كيف كيف، كي هنا كي قنبيطه. السلعة اللي تلقوها هنا تلقوها في قنبيطه، قلت لكم ما ننسوش المحل الاساسي تاع قنبيطه، كيما كي تلقي هنايا تلقي لهيه، الا ما لقيتيش لهيه تما la taille عاودي روحي هنا ولا هنا تروحي لهيه، en cas où كيما قال لك. كتشوفوا هادي تاني الشابة شيرات 390 اللي فوتناهم هادو، والاولين 350 mille. شام يقولوا على les robes؟ لا ما عاجبينهم. عندي الصح ولا ما عنديش صح شيرات؟ يا راك تنوعوا تلبسي les robes باردة، يا هذا شي قالوا عليها. ايه اعداء النجاح غير شوفوا داركم قلبكم، غير شوفوا كاين طلعوا les parasites. déjà ال live ما عادش يطلع بزاف. يا ما عادش طالع. هلا راه الغيرة والحزن راه مصاهم، دوك يعاود كاين اللي غير تنوض للسحور تعاود تولي يقولك بوتك ابراهيم داير بلا بيا. هادي كيما راني لابستها، شوفوا الشيرات. هادي une autre couleur تشوفي. هادو 460، هادو تاع دروك اللي فاتوا 300 الاولين 350، الزاوج 390، هادو 360. يا هذا 460. هادو الفولاغ كريمة 460 فولاغ. ما تغلطوش بعد يقولي غلطتيهم. انا كيما كنت تقولوا راني نقول. هاو انا وين على بالي قول شيرات تجوا معايا، انا وين على بالي. صح مزية راه عندي تاع شحال مشاهد. الوخا وراه ها معلمه عندكم هذا يا جوغ كي داير. وتشوفوا les modèles والكتان. عندكم الكتان هذا كي خفيف، فهمتوا؟ يلا 460 هادو اللي فاتوا. عندكم هادو plissés من تحت، تشوفوا des plissés. يلا c'est bon. بصح جاتك سليمة كريمة. عاودي وري لهم رواحي، عاودي وري لهم، وري لهم كل وحده، وري لهم هادي. كملتو بالخوف لا؟ ها ولا غاب كنا نحضروا. صاي وريتو غاي ولا غير قاعدة تزيد فيه وتدمري؟ ورينا غا من ورات صاي. هاك ورينا هاد الجوهرة، ورينا تاع الدولار، ورينا الجوهرة تاع الدولار. هودي تشوف هذا ذهب ولا هادي؟ بالذهب هادي. هادي لويز، هادي عيطوا لها لويز. دارت مسعوده لويز، داروا بدعية تعويز. هي هذا اللي صنعها normalement تخلصني، هذا من اقتباس مسعوده. درت انايا خيط الروح تاعي تاع لويز، داروا البدعية بالويز. هي عندكم على بها لويز راه demandé، ما لقاوهش والله ما لقاوه. السلسلة هذاك خيط تاع لويز plaqué ما لقاوه، في الذهب ما لقاوه، نسرفدوه. يا والبسيس لويز راه demandé. يا هذا لويز كي داير يا روعه. هذا هاي زيد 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 وري لهم. صاي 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 كرم صاي. هاك تشوف هذا، وفي هذا صدر ثاني، هذا صدر رخيص على لا، هذا صدر رخيص. وكاين هذا، هادو كاع جوهره. وكاين هذا في الموف ميكا، هذا 320، هذا 380، 370، كل واحد وسومته. المهم مرحبا بكم خواتاتي، ما عليا غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. الربح حجاب في ال grande taille كاينه بقوة. قلتها لهم، قلت عندكم بارطاجوا ال live. ها اي غتسقسي caftan deux pièces وين؟ caftan deux pièces bleu هذاك. اي صح. كاين هذاك شحال caftan deux pièces bleu 620. لا صاي صاي كاين، راهي شايفاتها. العرض ما شاء الله في les robes حجاب تاع مسعوده، روبا حجاب يسمينا عليا. عندكم شيرات انا لبستها exprès، روب حجاب grande taille. ما تفكرتيناش وما تفكركمش ولد عمي، donc تسمينا عليا ويجيك. لا روب حجاب ما شاء الله grande taille. حبابي ما عليا غير نقول لكم ليلة سعيدة اليوم، ان شاء الله تكون مباركة اليوم، متقبله منكم ان شاء الله، عقوبه العام الجاي ان شاء الله. حبابنا كلمة اخيرة لي كريمة، يلا les fans تاع مسعوده نموت عليكم، واللي صبرتوا لنا هذا معايا هذا رمضان وتفرجتونا في شعب المغبون برعاية ولد عمي، دوك البدعيات اللي شفتوهم تبارك الله، اللي الدنيا فرحت وقالوا تبارك الله مسعوده classe تعرف تلبس. والله لا بدعيات غير من عند ولد عمي بوتيك ابراهيم، قلشني ولبسني الحمد لله، toujours في chaque série هو اللي يقلش. وراني نقول لكم هذه الليلة دعوا لنا ربي. والبارح déjà شفتوا المخرج شكره قال لك بوتيك ابراهيم، وانا زين خويا المكياج تاعني ثاني خويا سليك بوتيك هنا، واللي عاونوا واللي ساهموا كاع. موت عليكم. دعوا لنا ربي في هذه الليلة، ودعوا المسعوده ربي يتوقف ويغلبنا على قوم الظالمين، والقالب غالب. هذا شعارنا وزارة القلالين، رخا رخا رخا، ولد عمي ما عندهاش النيف في الدار. السومه خويا. هيا ليلة سعيدة، السلام.